واحد النهار كي اسمها وحده من la famille ماتت. وقت الله يا خيتي كنا نمشي نعزي، تسمى هاد الموت ولا الفرح كنقولوا مناسبة باش نطلعوا ونعملوا le sport للساننا. ايوا بدلت اشي spécial جنازه، ماشي نلعب كل حاجة وبوحدها. ايوا انا ماشية نتمشى وسمعت الطبيله يتسمى عرس. سقسيت قالت لي هادي فاتحة اللي هتزوج بنتها. هي تكون غير قدامي. شكون هادي فاتحة؟ جارتي. واحد النهار دابزنا صرات كبيرة بيناتنا، وزعما كي جات تزوج بنتها جيتها على العين العورة وجات فتتني فيها وقالت ما تعرضنيش بالنية. دخلت وقعدت، شافتني شنفت، بصح زعما قالت لك العرس تاع بنتها ما تعملش التبهديل، وجات تسلم عليا غير مشنفه، حتى انا سلمت عليها هي وبديت البركة في راسكم. ياك ما تجي تزوج بنتك. يتسمى الولاول بالبكا، تلعبوا مسكينه العيانه اللي ما جات تمشي القفص الذهبي بو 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 ما قفص، اللي ما جات تسكن في الدار تاع القفص بو عيا بو بو مسكينه. المرا كي تموت تدفن في قبرها مسكينه، وهي ماشية تدفن في دارها بو مسكينه. ورفدت ال mouchoir، كنت déjà رفدت ال mouchoir معايا، هذاك ال mouchoir تاع الكارت باش غير نبكي منا ونسيب منا، باش اش تاع القماش نقعد نغسل ولا غير ماهيش اش. قلت لها مسكينه العيانه بنتك والحرية اللي كانت كامل فيها تمشي لها هذاك التوطيح ليل ونهار، c'est fini fini fini. والعيانه البركة في راسكم. قالت لي العماريه هذا فرح ماشي ارح. قلت لها هذا فرح ما باينش عليك. لا واللي يفرح بنته يلبس لك حل، اللي قلبك كحل.